النهارده عايزه اكلمكم على كورسات انا خدتها اونلاين ومفرقتش معايا في اي حاجه ومفادتنيش في اي حاجه غير ان انا ضيعت فلوس على الفاضي. اول كورس هتكلم عنه هو مش اول كورس انا خدته اونلاين، بس هو اول كورس انا خدته بس ملوش لازمه ومفادنيش بحاجه ولو 1%. وهو كان كورس انجليش على البريتش كونسل اللي هو الويب سايت بتاعهم الاونلاين. كان يعني دي تجربتي معاه، معرفش انا ما عرفتش استغل بتاع اللي ورا ده جاي على راسي بالظبط كاني لابساه. انا مش عارفه انا ما عرفتش استغل الفرصه ولا لا، بس على مستواي انا في الانجليش وعلى اللي حصل فلا انا ما كانش مفيد بالنسبه لي. هحكي لكم برضو ايه اللي حصل وانتوا شوفوا لو انتوا هتعرفوا تستفيدوا واشتركوا عادي. المهم هو تقريبا الاشتراك وقتها كان ب1500 او 1800 بيدفع اونلاين عادي. وبعد كده الكورس بيتفتح. هو طبعا اللي كان عاجبني فيه ان اقدر اختار مين اللي هيتكلم معايا، وكمان نص ساعة. فبالنسبة لي نص ساعة هنقعد نتكلم انجلش مع بعض، فطبعا اكيد هتطور. يعني الموضوع بقى في ارض الواقع عامل ازاي، هو انه بتبدأ السيشن الساعة مثلا 6، بنبدأ نتكلم. طبعا كل مرة بتبقى مختلفة او حتى لو نفس المدرب يعني، فبيبقى مش فاكر من كم الناس اللي بتدخله. فاول تقريبا 10 او ربع ساعه بنتعرف على بعض وبنتعرف انا منين ومش عارفه ايه عشان نقدر ان احنا نتواصل. بعد كده بيبدا باقي الكورس النص ساعه ده اتكلم في حاجه بيشرحها. ولو جت الدقيقه يعني مثلا لو انا بادئه 6، لو جت الدقيقه 36 دقيقه بيروح تمام باي باي لازم نقفل دلوقتي. فحتى لو انا ما استفدتش حاجه او ما فهمتش حاجه او ما وصلتش لحاجه، فهو اتكلمنا شويه انجلش ما طلعتش بمعلومه معينه مثلا في الجرامر. حتى المدربين بيختلفوا من دوله لدوله، فممكن الانجليش بتاعه غير بتاعي، يعني كل دوله بيبقى ليها اكسنت معينه. فده بالنسبه لنص ساعه. في طريقه تانية، ده طبعا فردي يعني انا والمدرب بس. في طريقه تانية انه يبقى انا وجروب تاني والمدرب، ودي انا ما حبيتهاش لان بيدخل ناس من دول تانية. فكل دولة زي ما بقول لكم بيبقى ليها طريقة في النطق. فبدل ما انا هتعلم هنبقى احنا كلنا كل واحد بيتكلم في حتة. فبالنسبة لي انا مش تبقى احسن حاجة، انا محتاجة حد يتكلم معايا على طول واقدر اتطور. فاخترت البرايفت اكتر اللي هي ببقى انا والمدرب بس. الجروب سيشن ده بيبقى تقريبا ساعة، فده طبعا كمدة بيبقى احسن، بس بالنسبة لي ما كانش احسن لان انا مش هقدر استفيد. وكملت الموضوع ده باقي الشهر والنتيجة انه مفيش اي فرق. انا لو فاتحة فيديو على اليوتيوب هستفيد اكتر من الكورس ده. فبالنسبه لي ده كان من اسوأ، ومش اسوأ، هو اول حاجه انا ادخلها فيها انجلش. يعني انا بشتغل على طول عن نفسي في الانجليش على اليوتيوب، على المسلسلات، على الاغاني كده. ده اول حاجه اعملها ان انا ادفع فيها فلوس عشان اتعلم الانجليش بطريقه بروفيشنال، وابقى المحادثه بتاعتي تبقى مستوى كويس ونطقي كويس. فدي اول حاجه. واخر حاجه لان هي ما كانتش احسن تجربه يعني، والانجليش كان في واحده صاحبتي فعلا قالت لي الانجليش ما يدفعش فيه فلوس، يعني في طرق كتير مجاني والواحد يقدر يطور نفسه. الفكره ان الواحد يشتغل على نفسه، ودي حقيقه بجد، بس بتفرق من شخص للتاني ان هو بيشتغل كتير على نفسه ولا لا. فدي تجربتي مع اول كورس. انا قلت لكم في الاول لو عايزين تاخدوه خدوه طبعا، بس يا ريت ما تاخدوهوش يعني. تاني حاجه وهي مش كورس، هي دبلومه. طبعا انا متخرجه من تربيه رياض اطفال، ملهاش علاقه خالص بالفنون والحاجات اللي انا بعملها، غير طبعا السنه برضو اللي انا خدتها في فنون جميله. فبعد التخرج على طول كنت عايزه بقى ادخل في المجال اللي انا بحبه اللي هي الفنون. فجت قدامي دبلومه العلاج بالفن من جامعه عين شمس، كليه تربيه نوعيه. فطبعا التفاصيل اللي مكتوبه في البوست كانت عجباني جدا، وشفت انه حلو انه في حاجه اسمها ارت ثيرابي، وان انا هطور يعني الموهبه اللي انا بحب اعملها ممكن ان انا اقدر اعالج بيها الناس وكده. فكان عاجبني ده قوي، فقدمت على الدبلومه. تقريبا ما كانش فيها شروط غير البطاقه وتفاصيل كده معلومات عامه يعني. وبعد كده الكورس كان اونلاين برضو.
كان في جروب من الناس وكان في دكاتره بتدخل تدينا من الكليه، كليتنا تربيه نوعيه وتقريبا تربيه فنيه برضو. الدبلومه بالنسبه لي مش مفيده ليه؟ اولا انا كنت واخداها جد شويه، وكنت لما المحاضره حتى لو ما حضرتهاش كنت بذاكر شويه واقعد اكتب ورا الدكتور والكلام ده، عشان شايفه ان هي دبلومه وكبيره، حاجه كبيره وبشهاده معتمده من الجامعه ومش عارفه ايه، فالمفروض ان هي تبقى حاجه يعني الامتحان فيها يبقى صعب، واخصائي علاج بالفن ده اسم كبير، فهيبقى صعب ان هم يدوا الشهاده لاي حد. فكنت بذاكر كويس قوي لحد وقت الامتحان. المهم الجروب اتبعت على الواتساب اسئله باجاباتها، ودي هنذاكرها لكل ماده تقريبا، وهي دي اللي هيجي منها الامتحان. والامتحان كان اونلاين سهل فيه جدا الغش. الاجابات كانت بتتبعت على الجروب البرايفت بتاع الناس اللي بيمتحنوا. كل الناس نجحت بتقدير عالي، يا امتياز يا كده، لانه يا امتياز يا جيد جدا، لانه كله كان عارف الامتحان. وفي نفس الوقت كلنا خدنا ثانيه كده هوريكم، خدنا شهادات بعد الامتحان وبعد النتيجه. قالوا انه المفروض ننزل تدريب في مستشفيات وكده، بس انا بصراحه ما نزلتهوش لان انا حاسه اصلا ان انا ما استفدتش. يعني مشكلتي مش في انه الناس بتغش او انه الامتحان كان معانا قبل الامتحان، انا مشكلتي انه ازاي كل الناس دي نجحت، وازاي كل الناس دي معاها كارنيه اخصائي علاج بالفن، وانا مش المعلومات اصلا يعني مش كفايه مدربين علاج بالفن، وازاي كلنا نقدر نعالج من غير ما حد يجرب، يعني من غير ما يبقى في سيشن اللي هو نتعلم ازاي نعالج الناس، ازاي يبقى معانا حاله ونعالجها. الكلام ده كله مفيش. يعني انا واخده الشهادات اهي، ثلاث شهادات اهو، ومكتوب من فوق كليه تربيه نوعيه جامعه عين شمس. تشهد كليه تربيه نوعيه مركز الفنون بالتعاون مع جمعيه اتعلم وعلم بان متدربه ديانا مجدي اجتاز البرنامج التدريبي بعنوان الاضطرابات النفسيه. والشهاده الثانيه تحليل السلوك التطبيقي. والشهاده الثالثه اعداد اخصائي العلاج بالفن بتقدير ممتاز بواقع 180 ساعه تدريبيه، وده من 15 مايو 2022 ل 14 اغسطس 2022، وعليها امضى بقى عميد الكليه وكده. انا شايفه ان هي بصراحه الفلوس تقريبا كانت 3000 جنيه او حاجه كده او اكتر، مش فاكره بصراحه، بس الموضوع ما عجبنيش. يعني انا ما اقدرش اقول عن نفسي اخصائي علاج بالفن مع اني معايا شهاده ومعايا كارنيه ان انا اخصائي علاج بالفن، لان انا ما عنديش المعلومات، ما مارستش الموضوع، ما تعاملتش مع ناس، ما عالجتش ناس، او ما اتدربتش ان انا اعالج ناس. الموضوع كله كان محاضرات اونلاين وكتب انا اغلبها واخداها في الكليه، لانه رياض اطفال كانت بتتكلم على الموضوع ده، مش العلاج بالفن بس، اللي هو تعديل السلوك السلوك التطبيقي والاضطرابات النفسيه. دي حاجات بنتكلم عليها اصلا في الكليه. اغلب المحتوى كنت انا واخداه. وبالنسبه للعلاج بالفن كنت انا افتكرت دلوقتي حاجه، ان انا واخده يعني لما شفت التاريخ 22 انا كنت في فنون 21، فدي مش بعد التخرج، لان بعد التخرج اول حاجه عملتها رحت كليه فنون جميله بس. فانا شايفه انه ده حتى معلومات عن العلاج بالفن كنت واخده منها جزء نظري وعملي في كليه فنون جميله، لما كان الدكاتره بيتكلموا معانا عن الفنون والفنانين القدام والكلام ده، زي بيكاسو وفان جوخ والناس دي. كنا بنتكلم عن المشاكل النفسيه اللي كانت عندهم، وازاي كانوا بيعالجوها بالفنون وبيهدوا والكلام ده كله. فبرضو كان عندي فكره. كمعلومات هي ممكن اقول معلومات عامه، بس ما اهلتنيش انا. ما اعرفش بقى حد ممكن لو حد اشتغل على نفسه في الموضوع، يعني دي تبقى مجرد بدايه، هيقدر ان هو يوصل ان الكورس ده يكون مفيد كاونلاين من غير تدريب، من غير ممارسه، من غير اي حاجه، واخد عليه شهاده. فانا بالنسبه لي ده كان ملوش اي لازمه.
بصراحه. فالدبلومه دي برضو بالنسبه لي هي تجربه، اكيد فادتني في حاجات، اكيد جمعت معلومات. بس لو انا ما كنتش ذاكرت، لو ما كنتش سمعت محاضرات وكنت اخدت الامتحان في الاخر المبعوث وحفظته ودخلت امتحنت، او حتى ما حفظتوش كنت فاتحاه مثلا على اللاب وفاتحه الامتحان ودخلت، كنت هجيب برضو امتياز وكنت هبقى اخصائي علاج بالفن. ثواني عايزه اوريكم الكارنيه. الكارنيه اهو، ده مكتوب فيه اسمي والصفه اخصائي العلاج بالفن من المؤسسه المصريه للاستشارات العلميه والتربويه. وفي الظهر بس هو ده الكارنيه، يعني ملوش علاقه بالكليه خالص. مش عارفه يعني، انا ما اقدرش اقول لكم دلوقتي ان انا اخصائي علاج بالفن، انا مش اخصائي علاج بالفن. فالكارنيه ده لا، يعني كارنيه فنون جميله ده احلى باستفاده، هو ورق بس بحبه. فدول الكورسات او كورس ودبلومه ما فادونيش باي حاجه، وبجد فلوس على الفاضي. بس كده، ده فيديو النهارده. عجبكم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب على اليوتيوب وفولو على الانستجرام وفولو على تيك توك، علشان انا دلوقتي بنزل كتير على تيك توك ودي حاجه غريبه عليا. وبرده الفيسبوك بنزل عليه، انا بنزل في كل حته دلوقتي. بس كده، باي باي.